قال لك سيف غرام زمان يمشي للمخازن، وكل مخزن خويا يدخل يقول ما شاء الله تبارك الله من اقوى المخازن في تونس، من احلى المخازن في تونس. يعاد نحنا كيكا واسطول كامل من برج لوزير الزهرة تحرك خويا، والفجعة جات والقوة الربي واللطف عليك. لا لا، انتظرونا خويا بدون اي مجاملات. نهج festival، مانيش مشيت صورت مخازن، مشيت صورت مهرجان متاعك باش 32 كبش موجودين، ربي تحفظهم من كل عين. عبيد مغرومة عندها سنين ما غير ما تسهلني بابا خويا ما معروف، وديما يقول دار نسابي يا باهين انتي فين والحب فين. شكرا على الاستضافة، شكرا على الترحيب، على راسي نحي هذا الكل. وخليني نحكي لك من باياسي الكباش اللي ريتها غادي، مش كباش متاع تروحين وعاود، كباش باش تفك البطولة وتغور عليها وباش تنسي العباد فيها. ما تحكيليش بريكس موجود، ال4 سنات موجود، ال6 سنات موجود، اللي عامل ترحين موجود، اللي عامل 5 طرح موجود، الرصة اللي تعشق موجود. كباش كيما ذي صاحبي حلال تحلال الموت على جالها، وبالحوت بالحوت بالحوت بالحوت. خويا الغالي انتظرونا، اكيد خدمة جبارة خدمناها مع ولاد برج الوزير كما كنت نقول لكم خويا، فرحوا بينا. كباش للتاريخ، الحق متاع ربي الكباش اللي ريتهم الكل ما تنجم تخير كبش على كبش. قبل ما نجي انا باش نحكي juste معلومة صغيرة، هما زوج معلومات. المعلومة الاولى، الكباش اللي يتعدد في الفيديو الكل ما تشافوش حتى مرة، وما هبطوا حتى مرة في live، وما هبطوش تصورهم جملة. تعرف جملة القدر 32 كبش ولا 28 كبش اللي باش على فكرة صورت ما شوي، ما مش ما عديتهمش الكل رولاني، للتشويق للإثارة قوي لي في الإنارة عايش باب. الكباش اللي باش تشوفوهم الكل في الحلقات الجاية اتأكدوا أول مرة شفتوه، لا شفتوهم في تصاور قبل، لا شفتوهم في فيديوهات قبل. تعرف شنو معناها القدر؟ على خاطري أنا سهل، على خاطري أنا وروني أغرامهم، على خاطري أنا وروني خويا كباشهم، على خاطري أنا كبروا بيا وعزوني. الحمد لله مسلم مانيش ماسوني. هذه الحاجة الأولى. المعلومة الثانية واللي نأكد عليها ونعاود، الكوميتا ذي اللي في برج لوزير كوميتة الرهوت خويا وحلة ضرب في l'autoroute. الحاجة نأكد عليها، عبيد تصفي في بعضها، عبيد تغربل في بعضها. مشيت بحذاهم، واحد خويا من الكوميتا تحية ليه، قال لي ذاك ما تصوروش. قلت له شبيه؟ قال لي والله جربنا في بعضنا، خسر ب 17، خسر ب 20، خسر ب 30. يجربوا في بعضهم. الكبش ما يبت للبطحة كان ما يبدا مطر زوز كباش 3 كباش من مخزن، باش تعرف مش الفايدة. اربط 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 اربط، لا اربط كبش مش راضي عليه 100%، تربط كبش راضي عليه 1000%. يبدا عندك تدخل لمخزنهم تلقى مخزن فيه 10 كباش، ترجع من غدوة يقول لك صاحبي ال10 كباش قعدوا منهم كان 6، يقول لك ال4 الاخرين وين؟ يقول لك جربت في بعضهم حسيته ما ينجمش يجيب champion، حسيته بتاع طرحين ويقلب. وريت الروادس وريت قرون وماكش باش تعرفني انا شكون، وريت ويزي ما حكيت. انتظرونا بابا اخوي، ما عندي ما نقول. الغرامة موجود والرقة موجود، الكباش هذه تجبدت على جالي، ارحم والدين الناس الكل dédicace جربوها يا غالي. الحاجة الثانية اللي نأكد عليها اخويا الغالي، عبيد تصفي ببعضها وربي يصفي القلوب.